السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بكم متابعينا الأعزاء في أول فيديو بعد يعني صدور أخبار ولا أسعار شاحنات جاك. هذا هما كان رد فعل السوق، يعني لهنا راح تشوفوا les prix اللي تساموا بهم يعني الشاحنات اليوم في السوق. كما تشوفوا فيهم دخول كثيف من هنا ال côté تاع la 100، ومن هيك كما تشوفوا السيميات والشاحنات كما نقولوا حنا المتوسطة والكبيرة وكذا. l'essentiel خاوتي، خليو لنا التعليقات نتاعكم واش تشوفوا في السوق، وين تشوفوا فيه، وين راح يروح، est-ce que السوق تاثر بالاسعار تاع الجاك ولا ما تاثرش. مهم الامر هذا كامل راح نخليه لكم تجاوبونا عليه في التعليقات. متابعه طيبة، ما تنسوناش بال like، والى اللقاء. عندنا جاك dix 40 في ال nouveau، هذا ال car يا اخي ها dix 40 2017. واش ماشية؟ ماشي 380. 380 العواده؟ ما فيش. ما فيش. واش سمعتي اليوم؟ 370. 370. قد الرقم تاع خويا؟ نعم، الرقم تاع الهاتف 06 06 97 اها 60 60 53 53 98 98 الاخر. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. عندنا جاك هذا بعد dix 40 ال S. واش ماشي خويا؟ ماشي 133. 133 العواده. العواده ما كان zéro، الله يبارك ما شاء الله. moteur la boîte كلشي مليح. كلشي مليح. bâche و ridelles كلشي. واش سمعتوا اليوم؟ 370. 370. قد الرقم تاع خويا؟ 06 06 71 71 99 99 31 31 46 46. بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا. عندنا الهيونداي ال HD 65 2018. واش فيه عواد اخويا؟ ما فيه والو. ما فيه والو، الله يبارك ما شاء الله، يبان نظيف ما شاء الله. واش ماشي؟ 75000. 75000. واش سمعتوا اليوم؟ 560. 560. قد الرقم تاع خويا؟ 05 05 55 55 28 28 93 93 92 92. بارك الله فيك اخويا. هذا مش ماشي ونظيف، ربي يبارك فيك. عندنا دايهاتسو دلتا 2005. واش فيه عواده؟ zéro جديد. zéro جديد يبان، الله يبارك ما شاء الله. واش ماشي؟ 153,000. 153,000. واش سمعتوا اليوم؟ 485. 485. جديدة وباين، الله يبارك. ربي يبارك فيك. قد الرقم تاع خويا؟ 06 اها 55 40 49 90. camion double zéro. خليه بارك الله فيك. يا مرحبا بكم اخويا، مرحبا بكم. ربي بارك الله فيك. هو اليوم مع الدراري ومع ماك ما تبانش، هاك ارواح. خلينا نهضر معاك. خيت هذيك كيتهضر في الاذاعة هكاك. روح روح وانا نهضر نقول. واش سمتيها؟ سمتو 205. 205. واش ماشي خويا؟ ماشي 285. 285. العواده. العواده ما فيهش. la boîte ال moteur كلشي مليح. الله يبارك. نبدل disque plateau. Disque plateau. واش من JMC هذا؟ 1030. ما فيش. 280. 2.0 280. قد الرقم تاع خويا؟ numéro تاع التليفون؟ 205 06 55 94 33 15. 33 15. قريب ولا مازال؟ مازال شوية. مازال شوية. ربي يسهل عمي، بارك الله فيكم. هذا JMC، راكم سمعتوا الرقم تاعو، قال لكم مازال شوية. 06 06 98 98 19 45 45 89. السومه وين دور وين؟ شنو سموكم على برا؟ برا عطاونا 780. 780 على برا. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. باش ما يديرونجيوكش بزاف اللي شاري يعيط. ايه برك. عندنا الرونو واش من 220 2012. La boîte ال moteur كلشي جديد. واش سمعتي اليوم؟ 660. قد الرقم تاع خويا؟ 07 72 11 74 83. بارك الله فيك اخويا، يعطيك الصحة. عندنا ال 420 هذا مش من série يا عمي 78. La boîte ال moteur. La boîte ال moteur تاعو ملاح. واش معاود فيه؟ كابينه ماهيش معاوده؟ ماهيش معاوده، صبيغه d'origine. d'origine تاعها. إيه. هذا بلاطو ولا بلاطو. بان؟ بلاطو. بلاطو. ها. بلاطو، إيه. واش سموك اليوم؟ عطاونا 180. 180. قد الرقم تاع خويا؟ والله الرقم ها هو الرقم. ها جيب لنا الرقم. تاع قطرباك 0773 0773 95 95 45 45 83. 83. بارك الله فيكم. راني نسوم فيه بعد راح نشري، ما حبش يبيع. ما كاينش منها. معليش، هذا هو اللي قاعد يشري بعد اخوتي، ماهوش. السلام عليكم. صباح الخير عمي. واش حوالك، لاباس؟ تصوروا عمي ولا لا؟ لا بارك الله فيك. السلام عليكم. تاك عمي. حبيبي يا خويا. تمنا. تصوروا ولا لا؟ لا هاو قاعد يصور اصلا. جاك دو 2000 ايا ايسيزي. ها؟ ايسيزي يعني دخت برك. ايسيزي فراشه 2008. القوة 14 كيما ايسيزي الكبير كيف كيف. ماشي 335,000. ماشي 153. 335,000. 385 المشية. 335. 335,000 كيلومتر. ها حاليا راهم ساوموني 344. سامو 344. La boîte مليحة، كلشي. ال peinture ما كانش. ال moteur ال vis ما تحركش فيه. الله يبارك. ما تبدلت منه حتى حاجة. قد الرقم تاع خويا؟ ان شاء الله نطيعوا نبيعوا ب 80. البيعة تاعو قال لكم ب 80. قد الرقم تاع خويا؟ حاجة من 80. Oui قال لكم فيها réglage. قد الرقم تاع خويا؟ ال numéro تاع التليفون. 0791 15 72 73. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. عندنا جاك 1025 موتور داداس 2005. واش فيه واش ما فيهش؟ ما فيه والو معاود. عطونا 100. عطاوكم 100. عطونا 100 هي. قلت لي داداس هذا. داداس موتور تاعو. معاود ولا؟ وشو ال moteur؟ مريفيزي. موتور مريفيزي. ولا boîte؟ ماشي مفتوحة. ماشي مفتوحة. كل حاجة ما مفتوحة. حاجة ما مفتوحة. لا هذا واش فيه؟ ما فيهش. ما فيهش. هذا ال numéro تاع خويا. 0667 41 79 74. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. ها ربي يبارك فيك. عندنا JMC هذا à benne 2013. السلام عليكم. السلام عليكم. واش ماشي مبروك هذا؟ ماشي 227. 227 à benne. وسمعتي اليوم؟ 229. 229. La boîte ال moteur قلنا كل شي intact. الرقم هذا بعد؟ هذا هو الرقم. يا والرقم تاع مولاه. بارك الله فيك اخويا، يعطيك الصحة. عندنا الفوطون هذا 2008 فورلاند. واش الموتور اللي فيه؟ 1036. 1036 JMC ال moteur اللي فيه تاعو بعد. فوطون. واش سمعتي اليوم؟ باركينز 65 2008. بيه بالسيتيرنات. بيه بالسيتيرنات. هي معليش. بازيل المكس. معليش. قد الرقم تاع خويا؟ 06 06 73 73 93 93 21 21 99 99. وبازيل المكس. واش بيه المكس؟ المكس اخويا رانا نعانيو من المكس. هي معليش. يا هي لما حتى تدخل تخلص واش راح دير باش تبيع 300. بزاف شوي. مليحة 200 150 معقولة شوي. واش فيه العواده واش ما فيهش؟ واش بلاصة الفوق برك. زين ال numéro. C'est bon. هي تعيش بارك الله فيك. ما السيتيرنات خوتي قالت لكم 960. عندنا الفوتون 2013 فورلاند حتى هذا ولا ها خاطي فوتون واش هي؟ 1036. واش سمعتوا اليوم؟ ما ساموش. كش ما ساموك من قبل؟ كش ما 108. قدا الرقم تاع خويا؟ 06 97 08 65 45 65 45. بارك الله فيك يعطيك الصحة. عندنا اليوجين هذا 2008. واش الموتور اللي فيه؟ 14 واش تاعو بعد؟ تاعو بعد. 14. واش سمعتو اليوم؟ عطونا 35. 135. 135. ال moteur la boîte. ال moteur تاعو مليح، ما يدخن ما ينقص زيت. la boîte مليحة. السيتيرنات معاه يا اخي؟ كلش تاعو معاه. هي معليش كلش معاه. قد الرقم تاع خويا؟ 0664 0664 69 69 89 89 56 56. بارك الله فيك يعطيك الصحة. دوز تبسة بيه بالسيتيرنات. عندنا كابستار 2013 ما يبانش هو الداخل ما فهمني. واش فيه عواده واش ما فيه؟ zéro عواده. واش ماشي؟ ماشي 328 325 325 الف. La boîte moteur. La boîte مليحة، الموتور مليح، كل شيء مليح. الله يبارك. وسمعتي اليوم؟ ما سموناش. ما سموش. ما سموك 215 البارح. البارح عطاوك 215 وين؟ في السوق تاع الصيف. كذا الرقم تاع خويا؟ 06 64 80 94 36. عاود لي تشوف. 06 64 80 94 36. بارك الله فيك يعطيك الصحة. عندنا جاك 10 40 هذا نكملوا به الفيديو ان شاء الله. 2015 ال carré. واش سمعتو هنا عمي؟ 420. الله يبارك. واش ماشي؟ 85 الف جديد. الله يبارك. ربي يبارك فيك، يسال عليه الخير ان شاء الله. ربي يبارك فيك يعطيك الصحة. ربي يحفظك. خلي الرقم. ربي يبارك فيك. قد الرقم تاع عمي؟ 06 63 93 31 40. بارك الله فيك يعطيك الصحة الشيخ. 420. هذا ما سموش 2002. موتور مليح، la boîte مليحة. الاخرى وسموها البانه. سامو كلها ما ساموش. ما ساموش. واش فيه واش ما فيهش؟ واش ما ساموك على برا؟ ما ساموش. ما ساموش. مقاري برك. قد الرقم تاع خويا؟ تاع واش الرقم؟ تاع التليفون باش يعيطوا لك ما درينا كش ما اللي عجبو. روح 07 72 07 72 39 39 45 77 45 77. بارك الله فيك. حتى برا والو ما ساموكش. لكم كان مقاري ما سامونيش.